إلا أن وزارة الداخلية حصلت الحصول على تأشيرة الدخول مباشرة من مطار النجف بالزوار القادمين من إيران ولبنان ودول الخليج، ما أدى إلى تأخر الكثير من القادمين من دول أخرى رغم إكمالهم الإجراءات الخاصة بالسفر كافة. تقرير راجي نصير. يمثل مطار النجف الأشرف الدولي المنفذ الرئيسي لزوار الأربعين من مختلف أنحاء العالم، وقد سجل زيارة الأربعين للعام الماضي زيادة كبيرة في عدد الزوار الأجانب بفضل التسهيلات التي وفرتها وزارة الداخلية عبر منح الفيزا مباشرة في مطار النجف، غير أن الحال تغير هذا العام حيث حصلت الفيزا المباشرة بزوار إيران ولبنان ودول الخليج، ما أدى إلى تأخر الكثير من الزوار في مختلف دول العالم رغم إكمالهم كافة الإجراءات الخاصة بالسفر إلى العراق. الكتاب اللي جانا من وزارة الداخلية خصص فيه الزوار اللبنانيين والخليجيين والإيرانيين، وهذا على خلاف الأمر اللي صدر العام الماضي، وبالنتيجة اليوم عندنا الكثير من الزوار من دول المغرب العربي من دول الأوروبية حجزوا وكملوا كل إجراءات السفر إلى محافظة النجف، ولكن للأسف القرار الأخير يعني سبب لنا عدة مشاكل مما جعل الكثير من الزوار اليوم عالقين في المطارات العالمية. مجلس محافظة النجف طالب وزارة الداخلية بمنح تأشيرات الدخول مباشرة من مطار النجف ولجميع الزوار من كافة أرجاء العالم وعدم اقتصارها على دول دون أخرى، مؤكدا أن الأوضاع الأمنية في المحافظة ومطارها جيدة ومسيطر عليها. طالبنا وزارة الداخلية باستحصال موافقة من مطار النجف لدخول كل العرب والأجانب المسلمين من منفذ مطار النجف إلى محافظة النجف للأشراف المشاركة في زيارة أربعينية الإمام الحسين عليه السلام أسوة وكما حصل في العام الماضي. احنا اليوم مطالبتنا ومناشدتنا أيضا لوزارة الداخلية لمكتب القائد العام للقوات المسلحة السماح لكل الراغبين بزيارة النجف، وهناك أكيد يعني في منفذ مطار النجف جهة استخباراتية والمخابرات والوضع في النجف آمن ومسيطر عليه. إدارة مطار النجف أكدت أن المطار جاهز بالكامل لاستقبال الأعداد الكبيرة من الزائرين، متوقعة وصول عدد الرحلات إلى 100 رحلة يوميا، مضيفة أنها أعدت العدة لمنح الفيزا مباشرة في حال أصدرت وزارة الداخلية أوامرها بذلك. كمطار النجف نحن مستعدين لاستقبال كل الزوار من مختلف دول العالم. منطقة منح سمة الدخول أو الفيزا الاضطرارية بعد ما كانت المنطقة تستوعب إلى 5 موظفين أو 6 موظفين تم توسعتها لتستوعب إلى أكثر من 20 موظف، هذا مما يسهل عملية منح سمة الدخول. وكانت زيارة الأربعين للعام الماضي سجلت أكثر من 75 رحلة يوميا في أيام الذروة فقط عبر مطار النجف، إلى جانب الرحلات الواصلة عبر مطاري بغداد والبصرة. ويؤكد المعنيون أن زيادة أعداد الزوار الوافدين إلى العراق من خلال التسهيلات المقدمة لهم سيعكس رسالة إيجابية عن البلد إلى العالم. راجي نصير، الحرة، النجف الأشرف. أعلنت